نود اليوم في هذا المشهد الفيديو البسيط إلقاء إطلالة خاطفة حول تفرقة بين السعال الناجم عن الارتجاع المريئي والسعال من أصول أخرى le reflux gastro-œsophagien et la toux d'autres origines. السعال المرتبط بارتجاع المريء الخصائص: سعال جاف ومزمن غالبا ما يكون ليليا أو بعد الوجبات، وقد يكون مصحوبا بحرقة في المعدة وارتجاع الحمض، ألم في الصدر يتفاقم بسبب الاستلقاء وتناول الأطعمة الدهنية أو الحارة، الكحول، التدخين، الآلية. ارتجاع حامض المعدة يهيج المريء والممرات الهوائية مما يؤدي إلى السعال. التشخيص مقابلة الأعراض، العوامل المسببة: فحص البدني، الاستماع إلى الرئتين، قياس درجة الحموضة، قياس الحامض في المريء، تنظير الجهاز الهضمي العلوي، تصور المريء والمعدة. العلاج: تعديلات نمط الحياة، تجنب الأطعمة المسببة، رفع رأس السرير، عدم تناول الطعام قبل النوم، الأدوية المضادة للحمض، مثبطات مضخات البروتون، مضادات H2، الجراحة. في الحالة الشديدة سعال من أصول أخرى، أسباب متنوعة. السعال من أصول أخرى أسبابه متنوعة: الالتهابات الفيروسية أو البكتيرية، البرد، الأنفلوزا، التهاب الشعب الهوائية، التهاب الرئوي، روبولازم. سعال صفير ضيق في التنفس، الحساسية، التهاب الأنف، التهاب الجيوب الأنفية. السعال المزمن مجهول السبب بدون سبب محدد. الأدوية: مثبطات الأنزيم المحول للأنجيوتنسين، أمراض القلب أو الرئة. الخصائص تختلف حسب السبب: سعال جاف منتج، حاد أو مزمن، نهاري أو ليلي. قد تكون مصحوبة بأعراض أخرى مثل الحمى، ألم في الصدر، إفرازات. تشخيص مقابلة الأعراض التاريخية الطبي: الفحص البدني، الاستماع إلى الرئتين، فحص الأنف، الأذن، حنجرة. فحوصات تكميلية: تصوير الصدر بالأشعة السينية، اختبارات الحساسية، اختبارات وظائف الجهاز التنفسي. العلاج: يعتمد على السبب، المضادات الحيوية، موسعات الشعب الهوائية، مضادات الهستامين، كورتيكوستيرويدات. التشخيص التفريقي من المهم تمييز بين السعال المرتبط بارتجاع المريء والأسباب الأخرى، لأن العلاج يختلف. فيما يلي بعض النقاط التي يجب مراعاتها: السياق: هل ظهر السعال بعد تناول وجبة أو في وضع الاستلقاء؟ الأعراض المصاحبة: هل هناك من حرقة في المعدة أو ارتجاع حمضي؟ العوامل المسببة: هل يتفاقم السعال بسبب أطعمة معينة أو تبغي أو الكحول؟ إلى اللقاء في حلقة مقبلة. نأمل أن تبات هذه المعلومات مفيدة. إلى اللقاء. نود اليوم في هذا المشهد الفيديو البسيط إلقاء إطلالة خاطفة حول تفرقة بين السعال الناجم عن الارتجاع المريئي والسعال من أصول أخرى le reflux